Soyez les bienvenus chez nous. Nous sommes maintenant à l'école régionale Beaux-Arts Mostaganem. Maintenant, nous sommes à l'atelier peinture, art moderne, l'art contemporain. Je vais vous expliquer un peu comment faire un tableau d'art contemporain. يعني أول حاجة نقوم بها هي نرسمو على ورقة بيضاء. هذه الورقة البيضاء هي اللي نجسدو فيها الأبعاد. كي نوصلو الفكرة نقومو بتطبيقها على الأرض. كي نجسدوها على الأرض كل هو كيفاش يبغي يجسد هذه اللوحة. كاين اللي يخدمها بقلم رصاص بالسيبيا، سواء على حسب المادة اللي تكون متوفرة ليه. ثاني حاجة يقوم بها هي رسم الخلفية. رسم الخلفية تكون بألوان باردة ولا ألوان صديق الفنان كيفاش يبغي يعبر عليها. بعدين نكملو الخلفية ندخلو direct في الموضوع. يعني نوصلو الموضوع.